وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا
وما صلح منهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم ذلكم بأنه
dan sukan bagi kata tidur.
لمن الملك اليوم الملك اليوم لله اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم لا ظلم اليوم إن الله سريع اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم لا ظلم اليوم سريع الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا
الله